السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم الفيديو ديالنا خفيف ظريف فيه دي بتي تروك دو ديكوراسيون اي دي بيجاما اللي بيان سور مادين تركي. هاد الحويجات ديال واحد السيده اللي راهي هي معنا في السوشيال ميديا، ساكنه من المغاربه اللي ساكنين في تركيا وكتصيفط السلعه للمغرب، وطلبتني باش ندير ليها لي زارتيكل في الفيديو نوريه لكم. اللي بغى شي حاجه اخرى يعني كوسا لا ديكوراسيون ولا اي حاجه بغاها من تركيا ممكن يتصل بها في الصفحه ديالها اللي غنكتب لكم دابا، ربيعه جيناس في الانستغرام. اتصلوا بها الا بغيتوا شي حاجه. وبالنسبه للحويجات اللي حاليا صيفطات ليا باش نبارطاجيهم معكم، راه انا غنوريهم لكم دابا. نبداو على بركه الله. اذا عندنا اول قطعه بيجاما في الخضيضر. الوغ هاد الثوب مبرد، سي ثوب فيسكوز بالسريويل ديالها. نجبد لكم السريويل باش لانها هي بالسريويل ديالها. كما قلت لكم ثوب فيسكوز مبرد، لي موتيف زوينين وبيان سور صيفيه. بالنسبه لاطاي طاي اكس ال، غير هي راه لاطاي اكس ال ديالهم فيها جويب، طاي اكس ال صغيره، يعني هذه نورمالمون تلبسها مولات 42 تجيها مزيانه. بالنسبه لو بري ديال هاد الخضره 150 درهم، لو بري ديالها 150 درهم. القطعه الثانيه بيجاما في الصفيفر، فيها هاد لي نياج، ونوريكم السريويل ديالها. فوالا بالسريويل ديالها كما كتشوفوا السريويل ديالها فيه لي زيتوال لي نياج، وفيها هاد اللي كيدار على لوينات. بالنسبه لهادي 100% كوطون، لا طاي ديالها حتى هي اكس ال، لا مارك بويراز معروفه اكس ال. الوغ اكس ال حتى هي راه ماشي كبيره، يعني تلبسها مولات 42 ولا 44 صغيره. بالنسبه لو بري ديال هادي 160 درهم. ثم كاينه هاد البيجاما اللي شويه وافيه، يعني هادي 44 حتى 46 صغيره، حتى هي كوطون، فيها لو بلو ولو غري وفيها بونتاكور. فوالا لو بونتاكور ديالها. بالنسبه للثمن ديال هادي حتى هو 150 درهم. وكما قلت لا طاي راه مكتوبه اكس اكس ال، يعني تلبس من 44 46. كاينه كذلك هاد البيجاما اللي طاي ام، يعني تلبس 38 40، فيها لو هو بالكميمات، فيه جويب. هادي حتى هي فيسكون، فيها سريويل زوين، السريويل ديالها زويون. هادي لو بري ديالها 160 درهم. اخر قطعه هاد البيجاما اون غوز اللي حتى هي 100% كوطون. نوريكم السريويل ديالها. اذا هذا هو السريويل ديالها، هذه كتجي زوينه في اللبسه، الي 100% كوطون. حتى هي لا طاي ديالها طاي اكس ال، ولكن راها حدها حد مولات 42 هي اللي غادي تجيها. هاد لا مارك شويه زايدين في الثمن. الوغ لو بري ديال هذه 180 درهم. كما كتشوفوا كما قلنا تلبسها مولات 42 44 صغيره. هادو اون جينيرال هما لي موديل ديال لي بيجاما اللي كاينين. هاد لا غوز بقات فيها قطعه واحده، كانت صيفطات 4 قطع بقات فيها غير قطعه واحده. بالنسبه لهادو كاينه قطعه. اللي بغى شي حاجه مرحبا به، هادو راه عندي في الرباط. وندوزو دابا لا بتيت ديكوراسيون اللي كتصيفط. ندوز لي ديكور. نسيت ما وريتكمش هاد البيجاما. هاد البيجاما اون بلون وفيها لو بونطالون فلوري. الوغ فوالا لو بونطالون، فوالا لو بونطالون فلوري. لو رابيل ديال هاد لا فلور اللي هنايا. هذا طاي ال، يعني تلبسو اونتر 40 مولات 40، يلا يجيها 38 40 يجيها هذا. بالنسبه للديكورات عندنا ان روتور ديال لي شارجور اون روز. بزاف اللي كانوا طلبوا الغوز حيت كانوا جاو لو بلو. الوغ هاد لي غوز دايرين 50 درهم. راه كنت وريتكم كيفاش كيتستعملوا. انا عندي هنايا جوج ديال لي بريز مي نوريكم. هكا كيتعلق في لو بريز، كديري البورطابل هنا في هاد البلاصه وكتشارجيه. باقي واحد في الشيبي، وكاينين هاد جوج اون غوز. ثم كاينه هاد الدويره هادي فين كيخبيو الوليدات الفلوس ديالهم. الوغ هادي كدير 30 درهم، كاينه غير اون جون.
بالنسبه لي طابلو ديكوراسيون كاين هادو كاين في هاد لا كولور، هما كيجيو على هاد الشكل هذا. هادو دايره لهم السيده 60 درهم، 60 درهم هما. وهذا حتى هويا، وهاد لي دو هادو كلهم دي طابلو مصايبين بالخشب. ثم ننتقلوا لاخر قطع اللي هما لي طابي ديال الحمام. اذا لو طابي د الحمام كاين هذا اللي فيه لو غري والدوري جاي بحال الرخامه، فيه ان طابي كبيبر وطابي صغير. هذا طابي صغير، هادو كما قلت ديال الحمام، وبالنسبه لو بري ديالهم 150 درهم. كاين اوسي في النوار توجور الزواقه ديال الرخام، هادو فيهم هاد شريطلات هنايا من الجنب، حتى هو فيه الطابي الكبير والطابي الصغير. فوالا هذا هو الطابي الصغير، حتى هما يا بيان سور ديال البانيو 150 درهم. اذا وصلت نهايه الفيديو، كانوا هما لي زارتيكل اللي بارطاجيت معكم ديال السيده ربيعه غيناس. كنظن بانني نكون نطقت الكنيه هي هذيك. وبالنسبه اللي بغى يكوموندي بلوس دو بيجاما ولا لي زاندروير، يعني داكشي ديال العريسات وهذا ديال تركيا، ممكن يتصل بهاد السيده. اللي بغى داكشي ديكوراسيون ولا هذا كما قلت لكم اتصلوا بها على صفحه انستغرام. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.